هناك أقرب الناس إليك قد يتصرفون معك تصرف الأعداء، فأنت هنا لا تنسى هذا. انظر للجوهر لا تنظر إلى المظهر. أنت هذا العدو لماذا صار عدو لك؟ زيد من الناس، لأن هذا دا يؤذيك ويضرك ويوقعك في المهالك، فأنت جعلت عدو. يعني لما تشوف إنسان أعمال الموجهة إليك كلها هي عبارة عن إضرار إليك وتوفيت مصلحتك وإيقاعك في أشياء في غنى أنت عنها، تقول والله هذا عدو هذا إلي. إذن مدار العداوة وجوهرها هو مقدار ما يأتيك أو يسببه لك هذا الغير من ضرر في بدنك وراحتك وفيما يسلبك من خير أنت فيه إلى آخره، أو فيما يعرضك إلى عقاب. الله قال إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم، وقلت قبل قليل أن تأخذوا الكلمات كما هي في القرآن، مو تقول هذه والله يمكن هاي مبالغة. شنو الأزواج والأولاد؟ شنو العدو؟ ابني هذا كيف يكون عدو لي؟ أنت ليش تغفل على هذه الكلمة؟ ليش هذا صار العدو؟ ما معنى العدو؟ معنى حتى نريد نفهم الألفاظ شنو معناها حقيقتها. لماذا وضعت العرب كلمة عدو؟ عدو اسم يطلق لمن يريد أن يضرك ويؤذيك، وبغض النظر سواء كان متعمدا أو كان غير متعمد، المهم يجيك الضرر من جهتي. العدو شنو يسوي لهذا؟ يتقى، توفيت عداوته بتوفيت ضرره، ويكون ذلك بعدم طاعته. إذا كان الضرر يأتيك بأنك تنفذ طاعته، كيف تنفذ طاعته؟ هنا عاد يأتي. أنت تحب ولدك يمكن تطيعه بدافع محبتك، وفي طاعتك هلاكك. ولذلك في الأثر الأولاد مجبنة مبخلة. وذكر هذا الحديث ما أعرف والله مبلغ صحته، يذكره الإمام الغزالي في إحياء علوم الدين أو غيره أيضا يذكروه، ما يعني متبع مدى صحته، لكن معناه صحيح. مبخلة المجبنة يعني الأولاد، يعني لكونك تتعلق بهم يجبنوك، يخوفوك، يخلوك جبان. الإسلام يقول لك جاهد. تعلقك بأولادك، كيف أجاهد وأروح وأفارقهم؟ يمكن أنحبس، يمكن أنقتل، كذا. تقعد على الجهاد. مبخلة يبخلوك. عندك مال تقول كيف أنفقه وأخاف يقل المال عن أولادي وما أدري إيش كذا كذا، وقعوك، فصاروا سبب لأن تكون بخيلا. أو كما وقع لبعض الصحابة أنه قال لما صارت الهجرة تعلق بنا بعض أولادنا وأهلينا، لا تروحون. كيف تروحون؟ يقول إلى أن تأخرت هجرتنا ففاتنا خير كثير. إذن فليتق الداعي هذا، لأن كل واحد عادة له عائلة وأهل وأم وأب وأولاد وزوجة طبعا، ويحبهم حب فطري، ما بيبأس هذا. الإسلام بدأ يمنعك من ذلك، لكن يمنعك أنه تطيعهم فيما يبعدك عن مرضاة الله. يمنع، ما يمكنك هذا. تشوفهم يتضورون جوعا وتستطيع أن تخون وتسرق وترتشي وكذا، لا تفعل هذا. فإذا فعلت بدافع المحبة صاروا لك أعداء، أو أنت نزلتهم منزلة العدو باختيارك. هذا كل المسألة. هذا كان معروف. عمر بن عبد العزيز خليفة أول ما جاء هذا، جاءت زوجته فاطمة من أحد مدربة عبد الملك أو يعني من كذا،
شكو عندك قلادة أنت خاتم من أين؟ من بيت المال، رجع على بيت المال. زين أولاد عندهم كثيرين. خليفة رجع على الكفار، لما جاءته المنية قال ادخلوا أولادي إلي. دخلوا، تقول الرواية كانوا 10 أو أكثر من 10 أولاد صغار، يعني ما بالغين بعدهم. رآهم ما ترك لهم فالشيء، فلما رآهم ذرفت عيناه. قال يا بني ليس عندي يعني ما عندكم لي وأنا أمنعه عنكم، ولست بآخذ من مال الغير فأطعمه لكم، قوموا عني، ابعدوهم عني فالله يغنيكم. يقول الراوي فهذا لما كبروا ورأيت هؤلاء صار عندهم أموال كثيرة جدا جدا إلى آخره. فإذا الداعي يحذر أولاده وأقاربه وأحباءه من أن يؤثروا عليه فيقعدوا به عن الدعوة أو عما هو واجب عليه.